Compartment او rectus tibialis anterior، هذا مكانها، بس هي ما موجوده. هذا ال tendon مال tibialis anterior، هذا رايح وين؟ لل first metatarsal. هذا هاي tibialis anterior، هذا بس هي هنا مكانها، بس ما موجوده. وراها تجي عندي digitorum، راح digitorum، extensor digitorum، وهاي peroneus tertius. هنا متفقات الفوق digitorum، اي اكو خط، هاي digitorum. هنا راح تنزل peroneus tertius. هاي digitorum باع ال tendon مالتها، هذا هو ال tendon مال digitorum، يصير بصف ال peroneus tertius. ال tendon مالتها راح يصير ال default tendon لل four lateral toes، اي toes، ما يسمونها finger هنا، toes. زين، هلا كلهم toe، كل واحد. زين، هاي peroneus tertius، هذا ال tendon مالتها، هذا هو، هذا هو، هاي ال tendon مال peroneus tertius، وهاي الأربعة مال digitorum، وهذا ال tendon هذا مال ال hallucis، tendon hallucis. ال hallucis احنا ما نشوفها، ليش؟ لان صاير جوا digitorum. اذا هذا ال tendon مال hallucis، وهذا مال tibialis anterior، وهاي الأربعة مال digitorum. بعد digitorum راح هنا ينقسم، يعني هنا أربعة يجي هنا، انه يوصل واحد لل proximal، انه قسطين ثلاثة، واحد يروح لل middle وذن الاثنين لل distal. هذا بعدنا ما راح ال tendon مال digitorum، شلون مال digitorum بال forearm؟ اي بالضبط. هنا مو، لا، هو واحد، انه اربعة، كل واحد من يوصل راح يوصلون لل proximal phalanx. هنا هاي سوى expansion، هذا expansion بالي، النوب راح ينقسم ثلاثة، بالنص يروح لل middle phalanx، والثنين بال lateral medial رايحن لل distal phalanx. زين، وهسه هذا ال big toe راح يصير باثنين؟ لا، ال big toe ما يجي الا من ال digitorum، بس يعني احنا قلنا لا. ال four. مو على ال digitorum، هسه مو هذا وهذا؟ اي. واحد واحد مال واحد. هاي شو اسمها هاي؟ مال tibialis anterior، اي، بس هو وين؟ بال first metatarsal. يعني من جوا. اي، بعد هو واجد يجيبه، اي. شلون ال thumb كان من كم عضله تصل، نفس الشيء. هسه هذا ال tendon مال tibialis anterior muscle، هنا ال extensor digitorum، هاي ال tendon مالتها، هذا ال tendon مال ال extensor hallucis، وهاي peroneus tertius، وهذا ال tendon مالتها، tendon of peroneus tertius. وراها نجي هنا بعد lateral compartment، عندي brevis longus، وهاي جواها brevis، العفو، long، peroneus brevis، peroneus longus، peroneus brevis. هاي الفوق هي ال longus والجوا ال brevis. هاي كلها. ليش؟ هي وحدة هي. هاي يعني حتى هاي. هاي هي مالتها ال tendon بعد من هنا، وهاي جواها صارت ال brevis، هاي ال longus، هاي ال brevis، peroneus longus brevis. longus راح تروح. الباء هنا ال tendon مالتها راح يجي يعبر ورا ال lateral malleoli، ورا ال lateral malleoli بعض، هنا يمشي سوى ال tendon هذا اللي تشوفونه. هذا منو؟ تشوفونه هنا متصل ال insertion مالته بال fifth metatarsal، طبعا بال tuberosity of fifth metatarsal، هو ال brevis، هذا ال peroneus brevis، والثاني راح يروح للجو للسابع، هو مال ال longus. هنا بعد هو ما يبين جو، المهم هذا مال ال brevis وهذا مال ال longus. زين، يعني الصاير لل medial هو مال ال brevis، والصاير لل lateral هو مال ال longus. هاي ال extensor reticulum، هاي ال superior وهاي ال inferior، هاي ال superior. يقول Y شيء ما ايه، تكون مثل Y هذا الشيء. هذا superior extensor retinaculum، وهذا ال inferior. هنا بال lateral عندي ال peroneal، شلون ما مبين، هم عندي هاي ال inferior peroneal، وهنا ال superior peroneal، وهنا اي هي retinacula، هاي superior extensor retinacula، وهاي inferior extensor retinacula. هاي وين ال inferior extensor retinacula؟ من نوصل لهنا، هاي من هنا لهنا كلها extensor، من هنا ال inferior peroneal، فوقها superior peroneal، وهاي ال flexor retinaculum ما طالعه، تكون من هنا، هاي calcaneum وال medial، اي lateral ما هاي جوا مكاني. شنو بعدنا؟ هذا بال posterior، هاي ال posterior compartment كلها ناخذ اليوم. اليوم ناخذ. ناخذ. هسه عندنا ال popliteal fossa، ال content، ها طبعا ال wall مالتها عندي ال biceps هاي لل lateral، عندي semitendinosus membranosus هاي لل medial، طبعا superior ذنه. بال inferior عندي ال two head of gastrocnemius muscle، هاي هنا طالع بس ال lateral، ال medial هنا مكانه مش شايلينه. ال content مالتها عندي هذا common peroneal nerve، هذا لل lateral common peroneal، ولل medial هذا ال tibial. عندي هذا هذا ال head الثاني مال ال gastrocnemius. يعني صار من عنده جزء. هذا ال tendon ماله. هذه popliteal vein، هاي ازرق popliteal vein، جوا راح يكون ال artery. ما خلينا نشوف ال artery موجود؟ اي ذاك موجود ال artery، هذا ال artery موجود. مقطوع ها؟ اي مقطوع طبعا. هذا ال vein. ليش ازرق؟ بي oxygenation. ثاني عندكم بعد شيء هنا؟